صباح الخير، صباح الورد والفل والياسمين. كيما العادة فيديو جديد في قناتي، كيما عودتكم دائما فيديوهات جديدة. نتمنى الفيديو تاع اليوم يكون خفيف ظريف عليكم ونتمنى ينال اعجابكم. كيما راكم تشوفوا هنايا نضت الصباح، كوزينتي نقية، كلشي في بلاصتو. قلت ندير شوية تاع كسره تاع فرينه، ولا كل واحد كيفاش يسميها. كاين اللي يسمي لها الفطير، كاين يسمي لها كسره الفرينة، كاين كل واحد كيفاش يسميها. هنايا درت 3 كيسان ونص تاع الفرينة، ولا 3 كيلات ونص، كيلي باللي تحبي تكيلي به. زدت لها الملح، حوالي نص paquet تاع خميره الحلوى، وربع كاس تاع الزيت. نمزج كامل هادو المقادير مع بعض، نبسسهم bien، ومن بعد نبدا نطم بالماء. هنايا الماء طمو غير بالعقل، كيما على بالنا بلي الفرينة ماشي كيما سميد. السميد صعيب باش يتلم، par contre الفرينة بالخف تصيبيها جرات لك. وإلا جرات لك كي حلتي هنايا زيدي لها شوية تاع الفرينة حتى تتحصلي على القوام اللي حبيتي. نمسح les parois تاوعي كامل، ما نضيع حتى حاجة كيما راكم تشوفوا، ونبدا نحل في العجينة تاعي. هاي العجينة تاعي اللي تحصلت عليها نحلها بهذا الشكل، على شكل دائري على هاد اللوحة. انا اللوحة تاعي هنايا صغيرة شوية على العجينة، العجينة فاضت لي شوية في les côtés، بصح معليش تشهيتها، قلت والله نديرها باش نشرب بها القهوة. نحلها bien، وإلا شفتها مازالت تتلاصق نرش عليها شوية تاع الفرينة. شوفوا déjà راهي باليد تتحل. وشنو نحب نحلها بالحلال باش تجيني على سطح واحد. كيما راكم تشوفوا هنايا اني نحل ونعاود، نحل ونعاود. قلت لكم الا لقيتوها شوية تتلاصق ديروا لها شوية تاع الفرينة. ومن جهة واحدة اخرى الطاجين تاعي راه يسخن، باش غير نكمل نحل هاد العجينة الطاجين تاعي نصيبو سخون، نحطها directe طيب، نثقبها كامل كيما راكم تشوفوا هنايا، نثقبها bien ونحطها directement على الطاجين ونثقب الجهة الاخرى. وشنو هنايا لازم نعبز عليها puisque فيها خميره الحلوة، لو كان ما نعبزش عليها حتتنفخ لي وتجيني بزاف خشينه، alors je préfère نديرها رقيقه. والعجينه الحلوة راح تخففها. عندي هاد الحطبه تاع الكسرة اني نخدم بيها، نحرك ونعبز، نحرك ونعبز حتى تحمر لي كاع من جهة، ونعاود نقلبها على جهة واحدة اخرى ونخليها تاني تزيد تحمر بنفس الطريقة. شوفوا هنايا اللون اللي خدته لي. الصدقوا لي اللي ما يخدمش الكسرة بهذه الحطبه ما كان له يقول لي اني طيبت الكسرة. هذه تعطي بزاف لون شباب كي تعودي تعبزي عليها، وتانيك تساعد. هاي الكسرة تاعي بعد ما طابت لي، كيما على بالكم باللي تاع فرينه ماهيش تاع سميد، بصح ما نكذبش عليكم تاع سميد خير من تاع الفرينة. هذه تاع سلاك، هذا ما كان. شوفوا كيفاش طابت لي. دوك نقطعها ونوجد القهوة تاعي مع شوية زبدة الله الله، ونقعد نستغلها bien كيما راكم تشوفوا هنايا. يعني قطعت الكسرة ديالي. ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون خفيفة ظريفة عليكم وتنال اعجابكم. وهنايا كما قلت لكم حنوجد صينية تاعي تاع القهوة. الحليب تاعي راه يفيض، القهوة تاعي تاني راه تطلع. نحط شوية زبدة. الكسرة انايا ولا الفطير ولا الرخسيس كل واحد كيفاش يعيط له، نحبها بالزبده مع القهوة، نستبنها بزاف بالزبده. نفرغ الحليب وندير القهوة تاعي ونحطها ونقعد نستغلها غير بعقلي كيما راكم تشوفوا هنايا. وهنايا ما عليا غير نقولكم الا كنتوا اول مرة تزوروا قناتي ما تنسوش تدعموني بالاشتراك والضغط على ال like، وما تنسوش تدعموني بالتعليقات تاعكم سواء كانت سلبية ولا ايجابية. ونجي ندير معكم فطوري. هنايا عندي بوزلوف، حندير بوزلوف. عندي بوزلوف تاع البقري كنت غليته من قبل. نقيتو وغليتو من قبل، قطعتو، درتلو شوية حميصه، درتلو شوية ثوم مسكرفج، انا كان عندي ثوم congelé، راس الحانوت، سكنجبير، فلفل كحل والملح والكمون، بلا ما ننساو الكمون parce que يعطيلو بنه بزاف شابه، وفلفل احمر. حنا في منطقة القبائل نعيطولو المتوم، وكاين اللي يعيطلو شطيطحة بوزلوف، كل واحد كيفاش يعيطلو، طاجين تاع بوزلوف. وزدت شوية تاع la tomate concentrée. نحط كل شيء يتقلب مع بعض ونمرق على جيه ونخليه يطيب حتى تتجمر لي bien هذيك la sauce، وان شاء الله نتلاقاو على طاولة التقديم. كيما راكم تشوفوا هنايا شطيطحة بوزلوف تاعي بعد ما طابت لي، شوفوها كيفاش طابت لي، الله الله. زينتو بشوية معدنوس، une tranche تاع القارص، ونقول لكم شهية طيبة.